قالت لك اختك شافت راجلك تيمارس الجنس على بنتك. عاودي لينا. قالت لك ومناضله تيظهر الحق. الاب ديالها انا متهمه وما عنديش على كلامي، واخا الموت تجيني. وعندها غيره مني. تصوروا كاينه شي شركة اللي كتغير منها. خاص دابا كيكونوا جوج شركات، شكون كتغير، الاولى ولا الثانيه؟ كتكون كتغير الاولى. خاصها تكون. كتغير الاولى. دابا وعندها غيره مني. تصوروا كاينه شي شركة اللي كتغير منها. خاص دابا كيكونوا جوج شركات، شكون كتغير، الاولى ولا الثانيه؟ كتكون كتغير الاولى. خاصها تكون. غير الاولى. دابا قالت لك اختك شافت راجلك تيمارس الجنس على بنتك. قضيتي انا قضية اغتصاب، كندافع على شي حاجة سميتها اغتصاب طفله اللي هي بنتي، وكنقلب على المغتصب، ومن المغتصب هو الاب ديالها. عاودي لينا. قالت لك اختك شافت راجلك تيمارس الجنس على بنتك. وكنقلب على المغتصب، ومن المغتصب هو الاب ديالها. وكنقلب على المغتصب، ومن المغتصب هو الاب ديالها، وانا عندي حجج عليه بانه هو اللي مغتصبها. عاودي لينا. قالت لك اختك شافت راجلك تيمارس الجنس على بنتك. عاودي لينا. وانا عندي حجج عليه بانه هو اللي مغتصبها. ان شاء الله غادي ناخذوا النتيجة من هاد الناس هادو اللي كيديروا الزنا المحارم. تعقلي منين خرجتي من عندي؟ انت خرجتي من عندي ومشيتي عشتي مع لالاك، من بعدها شنو مشيتي درتي؟ مشيتي كريتي انت وباك، وخرجتي من المدرسة وبقيتي كتقيلي انت وباك في الدار النهار كله واختك في المدرسه. وبعد الساعات كانت اختك منين انا كنت وحشاك وكنت كتجيبها عندي للدار وكتقيلي انت وباك tête à tête. هادشي راه كنتي ديك الساعات مساليه، ما راكشي كنتي صحيحه، مساليه حيت داك الشيء déjà شحال هادي مساليه، الخدمة كاينه. هاد الزواج ديالو دارو هو غير باش يغطي على الاغتصاب اللي دايرو. هاد الزواج ديالو دايرو غير باش يغطي على الاغتصاب اللي دايرو، ولكن ان شاء الله غادي يظهر الحق مهما كانت الظروف، غادي يظهر الحق، عادي يظهر الحق، واخا يعيا يهرب بجميع الطرق. دابا هو دار داك الزواج باش يقول للناس ايوا دابا انا واش انا كون كنت مغتصب بنتي واش انا غنتزوج؟ واش انا هذاك دارو خطه باش هو خصو يتمتع، صافي دوز هذيك واللي دوز واحد اخر، يتمتع مع راساتو.